يقول ترابك كحل عيني يا بلادي، ولك في مهجتي سيل ووادي، تشعشع نوض برقك في جبيني وصوت الرعد ينبض به فؤادي. سنا فجرك على راسي عمامة، ومن لون الشفق صبغة اشدادي، قمر كبلج وليل اشتاك دافي، وهجير الصيف في حضنك براد. تلوى بالعظاه أنواد عصرك، ومقاييلك يزين بهالقعادي، ظلال السدر في واديك ساجد، وليطاح الغصن في السيل غادي. عروق الراك تسبح في ضفافك، وبك منوة لوارك والمرادي، تروح أذواد يامن باكتبار خوات وامنات من العادي.